ناس كتيرة بتتكلم تقول كاليفورنيا هتنفصل والدنيا تبقى مختلفة وأمريكا الدنيا تفرط فيها والحياة تبقى كده. طيب خلينا نتكلم على شوية نقط. كاليفورنيا تعتبر من أكبر الاقتصادات في العالم لو احنا اتكلمنا عليها كولاية الواحدة، يعني هي لو ولاية منفصلة فاقتصادها قوي جدا، صح؟ تمام. لكن الحماية لأي ولاية موجودة في أمريكا بتبقى منين؟ من الحكومة الفيدرالية بالجيش الأمريكي، صح؟ في وحدات لكل ولاية اسمها الناشونال جاردز أو وحدات الحماية المحلية، مسلحة وكل حاجة، لكن هي ليست جيش، فبالتالي هي ليست بقوة الجيش. لو كاليفورنيا فرضا انفصلت، طيب مين اللي هيحميها؟ مين اللي هيحميها من الولايات المتحدة الأمريكية ومن باقي دول العالم؟ أكيد هيضطروا يستعينوا دول تانية زي أمريكا أو يبنوا جيش. بناء جيش عشان يبقى جنب دولة كبيرة زي الولايات المتحدة الأمريكية مكلف جدا ومش سهل وهياخد سنين السنين. طيب لو طلبوا الحماية من الولايات المتحدة الأمريكية هيدفعوا لها فلوس قد إيه؟ فهو ده اللي بيتكلموا فيه، دي وجهة نظر الحكومة الفيدرالية. انت بتستفيد وانا بستفيد. انت ممكن كولاية كاليفورنيا بتدفع فلوس اكتر للحكومة الامريكية من اللي بتاخدها منها، لكن احنا بنوفر لك الدعم، بنوفر لك الحماية، بنوفر لك حاجات كتيرة جدا وقت ما بتحتاجها. في مشاكل ما بين الاتنين ولازم هتستمر المشاكل ديت. دايما في ولايات الجمهوريين الديمقراطيين بيحاولوا يشعللوا الدنيا اكتر عشان يخلوا صورة الرئيس اللي موجود لو هو جمهوري سيئة. حلو. الجمهوريين بيعملوا نفس القصة بس اللي صوتهم عالي الديمقراطيين، والديمقراطيين بيعرفوا يوصلوا للكلام ده كويس. حلو. في مشاكل كبيرة جدا بتحصل جوه الولاية دلوقتي، يعني العنف وتكسير ورمي السيارات الفيدرالية بالطوب وحرق ممتلكات وحاجات زي كده، ده عنف لازم يتم توقيفه من الولاية قبل الحكومة الفيدرالية. التقصير في ده فهو ده عيب يقع على الحكومة المحلية اللي هي حكومة الولاية. كويس. طيب في ناس بتطلع بأعلام المكسيك وتقول لك احنا عايزين ننفصل نبقى تبع المكسيك. الناس دي هبلة طبعا. ولاية زي كده لو انضمت للمكسيك هل المكسيك هي مكسرة الدنيا يعني ومفيش زيها؟ لا طبعا، ده المكسيكان بيحاولوا يجوا كلهم يجوا امريكا. ليه؟ لان الاقتصاد وعشان كل حاجة موجودة في امريكا. المكسيك دولة صحيح عندها مميزات كتير لكن ضعيفة جدا جدا وينهشها الكثير من الفساد والمشاكل الرهيبة في كل حاجة وكل قطاع فيها. فاللي يقول والله خلينا ننضم المكسيك شخص عنده مشكلة. والناس اللي بترفع علام المكسيك ديت المفروض تتحاسب كويس. يعني المفروض ان انت في دولة بترفع علم دولة تانية عشان تنضم ليها، انت بتتكلم في ايه؟ حلو. في مشاكل كتير موجودة هناك لكن مش كل حاجة بتشوفها هي الواقع. في حاجات هتبقى مصورة بشكل مختلف عشان يخلوا صورة حد زيد او عبيد اسوأ. كويس. فمش كل حاجة هتبقى